سلام يا مهدي يا مهدي يا سيدي عجل إنا على العهد. أهدي سلام يا مهدي يا مهدي بيا علي صحنا خذنا إنا على العهد. سلام يا مهدي أنا صغير لكن بالفداء يقتفي خطى كربلاء. أنا صغير لكن أكبري الوعي والإباء والولاء. أنا صغير لكن النصرة الكبير في الفؤاد ما مدلا. لبيك يا مهدي إننا الأنصار جئنا بالوفاء.